يوف يوف. شو يا ابني؟ شافونا اغراض في الشارع. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم يا أخي. السلام ورحمة الله. أغراضي ليش برا يا أخي؟ Money 200 دولار، قلت لك بدي 200 دولار، صار لك يومين قلت علي، وين كنت؟ أنا في الرباط يا أخي، أنا عم بجاهد، عم بدافع عن حرمة المسلمين وأعراض المسلمين وعن هالدين. أنا برقبتي كمان مسؤوليات. Money 200 دولار، بتهات 200 دولار؟ 200 دولار ما بتجيب، هي مشكلتك ابن اخوي. انا قلت لك هذاك الشهر تاخرت علي نهار، هلا تاخرت علي نهارين. بدي 200 دولار، تعطيني 200 دولار بفوت اغراضك على البيت، ما تعطيني 200 دولار اغراضك بضلوا بالشارع، بضلوا بالجادة. 200 دولار money. يا الله، وين العالم؟ لك ما في آلية محاسبة، آلية ردع، وين المحاكم؟ وين البشر؟ أنا منين بدي أجيب 200 دولار يا أخي؟ منين؟ أنا مجاهد في سبيل الله، منين بدي أجيب لك 200 دولار؟ أضل هيك في الشارع؟ بتضل بالشارع. Money 200 دولار، money 200 دولار، اعطيني 200 دولار تفوت له اغراضه، ما في 200 دولار بضل بالشارع. Money.